خالدين فيها أبدا. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. لذة للشاربين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. لذة للشاربين لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى، ووقاهم عذاب الجحيم. فرحين